نبغى نبي شيء للاصاله، لا نبي شيء، عرفت؟ لا نبي شيء كذا يعني يدوخنا. تبون تدوخون؟ نبي نسمع شيء على ذوقك ما سمعناه، ما قد قلته على الهواء، شيء ما ندري عنه، حصري في الفقرة. ما قد قلت مسحوب، بقول لكم. يلا يا توكل الله. خليني اخذ نفس. خلاص بجلس انا. لا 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 تعال جنبي، تعال عشان تطلع معي، تعال. لا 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 يلا ابشر. تعال فيه. يلا يلا. يقول الله الله من لي قلبي ما داله، يا سعد لو داله، ولا تجبر أحد يكتشف سرايره. حنا سقسينا تصعق ما حملوه، حملوه من البيوة غير حموله جايره. صح لسانك وعشان ابدعنا يستاهل وايد شل طال عمرك، مبروك. وايد شل من نصيب حسين على هالاداء الفن وهذا الثقافة الابداعية. الله يطول عمرك، شكرا شكرا. وايد شل من نصيبك طال عمرك. هذا اعطونا الابداعات، يجهزونا شغلات، معلش ابدع وتسلطن ونبغى نبدع. في احد بيعطينا مشاركة حلوة؟ نواف جهزنا شيء؟ علي جهزنا شيء؟ جهزنا شيء؟ يلا الحين ولا خلينا نتكلم؟ طيب نواف جهز.